موضوع مهم جدا بقى على السوشيال ميديا بقاله كام يوم وقالب الدنيا كلها. الملوخية فيها ديدان. ايه ده؟ بجد؟ الملوخية طلع فيها ديدان؟ تعالوا بقى النهاردة نعرف الموضوع ده ايه. الأول يا جماعة عشان نبقى عارفين، الملوخية زيها زي أي حاجة خضار بنجيبها من السوق، لازم نغسلها كويس ونتأكد تماما مرة واتنين وتلاتة إن هي نطفت من كل بواقي الحشرات اللي عليها والأتربة. عشان كده لازم نتأكد من خلوها قبل ما نخرطها على المخرطة. تاني حاجة، المخرطة بتاعتنا يا ريت ما نحطش تحتها أكياس بلاستيك. على إيه يعني؟ عشان إحنا بنلم كده إيه الملوخية ما تتدحرجش مننا. لا يا ست الكل، لما تيجي تعملي على تخرطي ملوخية، نصيحة ارجعي زي ستي وستك لما كانوا بيعملوا زمان، لما كانوا بيخرطوا الملوخية على طبلية الخشب. بلاش الألمونيا وبلاش البلاستيك وبلاش الأكياس، عشان دي بتعمل مع المخرطة بتعمل زي تجريح وبتطلع نسبة البرودة بتاعت الألمونيا وساعات البلاستيك، فدي بتخش في أمعائنا. أما بخصوص موضوع الدود، فالدود ده ممكن وارد جدا يحصل بس في حالة إن إحنا ما غسلناش الملوخية كويس أو إن إحنا ما طبخناهاش كويس. أتمنى أكون كده جاوبت عليكم. مع السلامة.